من ضمن الحاجات اللي اختلفت في الزمن ده ان الوقت ما عادش الناس بتسأل على الكلية قوي، او ما عادش الناس يفرق معاها انت كلية ايه. افلام الكرتون كانت بتمثل جزء كبير قوي من حياتي، ويمكن افلام زي طرزان وتوي ستوري من التسعينات يبقوا سبب ان انا دلوقتي شغال في الجيمز والفيرتشوال رياليتي والاوجمانتد رياليتي. كنت بنبهر دايما يعني بالجزء بتاع الفيجوال افكتس والجزء بتاع الجرافيكس عموما، واقعد ابقى عايز اعرف يعني الحته دي اتعملت ازاي او الحته دي اتعملت ازاي. على الرغم من ان مجالي في الكلية كان في الديفلوبمنت، بس انا برضه كنت احب الجزء بتاع الارت. دخلت في 3 دي وبدات اذاكر الموضوع، عجبني جدا، بقيت يعني اعمل كاركتر مثلا 3 دي او حاجه، فقررت اشتغل في الحته دي. المصدر الاساسي اللي كنت بتعلم منه كان الكورسات الاونلاين. في الوقت ده صاحبي لقى المنحه بتاعت الNTL فبعت لي اللينك بتاعها. لما دخلت اقدم لقيت من ضمن التراكات الموجوده فيها هي النانو ديجري بتاعت يوداستي اللي بتتكلم عن الفيرتشوال رياليتي، فقدمت فيها علشان كنت حابب اتعلم الVR. من اكتر الحاجات اللي استفدتها من نانو ديجري كانت الناس اللي قابلتها هناك، ان انا اتعرفت على مجتمع جديد بيحب نفس الحاجه اللي انا بحبها وبيشتغل في نفس الحاجه اللي انا بشتغلها. غير انه فتح لي فرص ان انا اتكلم مع ناس في الحاجات اللي انا بحبها، كمان فتح لي فرص عمل تانية. حاليا شغال مع شركه فريلانس. هي الشركه المفروض بتصنع جلاف، فاحنا بنسيميوليت الجلاف ده وبنعمل جيم للجلاف ده عشان نماركت ليه. لو انت عايز تتطور من نفسك اكتر فانت بتتجه ان انت تتعلم وتجرب. انا شايف العالم متجه ناحيه الكورسات الاونلاين، مش مضطر تنزل من بيتك او مش مضطر تروح في وقت معين، كل واحد يقدر يظبط الموضوع في الوقت اللي هو حابه. الحاجات التانية ان انت تقدر تتعلم بالسرعه اللي انت عايز تتعلم بيها يعني، وبتتعلم الحاجه اللي انت عايزها، ودي اكبر ميزه بالنسبه لي يعني. ايا يكن كليتك او ايا يكن شغلانتك تقدر تتعلم اي حاجه في اي وقت عن طريق الاونلاين كورسز يعني. في اكتر حاجتين نفسي اعملهم، اول حاجه ان انا نفسي افتح ستارت اب في المجال بتاعي، والحاجه الثانيه ان انا نفسي اعلم الناس الحاجات اللي انا اتعلمتها. اتمنى يعني ان المنحه بتاعت النانو ديجري اللي انا خدتها دي ما تبقاش دي اخر حاجه بالنسبه لي، لا بالعكس. الواحد حاسس ان لسه قدامه طريق طويل جدا وقدامه حاجات كتير لسه عايز يتعلمها، وربنا يقدر الواحد يعني على المشوار ده.